مشاهدينا، 18 ساعة من الحفر، عشرات المنقذين، تقنيات متقدمة، مروحيات وكلاب بحث، كل هذا الجهد لانتشال 4 أجساد بلا حياة من تحت ركام مبنى في حيفا. صاروخ إيراني باليستي واحد اخترق كل ما أنفقت إسرائيل عليه مليارات الدولارات. فإذا كانت القبة الحديدية والسهم لا يستطيعان حماية مبنى سكني في ثاني أكبر مدينة إسرائيلية، فمن يحمي الباقي؟ هذا هو السؤال الذي يتردد اليوم في شوارع حيفا وتل أبيب وبتاح تكفى، بينما تتصاعد وتيرة المواجهة إلى مستويات غير مسبوقة. مشاهدينا، إعجاب واشتراك وتفعيل الجرس الآن، فالتطورات القادمة أكبر مما تتخيلون. بالأمس أطلقت إيران موجة جديدة من الصواريخ الباليستية باتجاه شمال إسرائيل ووسطها. صفارات الإنذار دوت في حيفا قبل دقائق قليلة من الاصطدام، لكن هذه الدقائق لم تكن كافية. صاروخ باليستي أصاب مبنى سكنيا إصابة مباشرة وفقا لما أكده المتحدث باسم الجيش الإسرائيلي. الطوابق العلوية انهارت على السفلية، والنيران اندلعت وسط الأنقاض، فيما حذرت الشرطة من أن الرأس الحربي للصاروخ ربما لم ينفجر عند الاصطدام، ما استدعى إخلاء عدة مبانٍ مجاورة. عشرات المنقذين من الاحتياط في وحدة الإنقاذ الوطنية انتشروا في الموقع تحت قيادة نائب العميد يوسي بينتو، مستخدمين تقنيات حفر أنفاق عبر الخرسانة للوصول إلى المحاصرين. وفقا لقائد فريق الإنقاذ يائير بينتو الذي صرح لصحيفة هآرتس، فإن الفرق كانت تدخل من نقاط متعددة بحذر شديد لتجنب إيذاء أي شخص قد يكون حيا تحت الركام، لكن الأمل تبدد تدريجيا. جثتان عثر عليهما خلال الليل لرجل وامرأة في الثمانينات، ثم جثة ثالثة لرجل في الأربعينات صباح اليوم، وأخيرا انتشلت الجثة الرابعة لتعلن المأساة اكتمالها. أحد كبار ضباط الإنقاذ وصف العملية بأنها من أعقد عمليات الانتشال التي نفذها الجيش الإسرائيلي. وظهر نتنياهو في تسجيل مصور ليعبر عن حزنه العميق على فقدان الأرواح الأربعة، ثم توجه إلى سكان الشمال قائلا: أعرف كم هو صعب ما تمرون به، وأطلب منكم الالتزام بالتعليمات. المفارقة التي لم يقلها نتنياهو لكن الجميع فهمها: إذا كان من يدخل الملجأ لا يصاب، فإن الضحايا الأربعة لم يكونوا في الملجأ. زوجان في الثمانينات ربما لم تسعفهما أقدامهما للنزول، رجل في الأربعينات وامرأة في 35، ربما لم تصلهما صفارات الإنذار في الوقت الكافي. لكن حيفا لم تكن الوحيدة، ففي بتاح تكفى أصيبت امرأة في 34 من عمرها إصابة خطيرة جراء شظايا اعتراض. كاميرات المراقبة وثقت لحظة الإصابة، حيث تظهر المرأة وهي تسقط بجوار سيارتها قبل أن تنهض على قدميها في مشهد وصفته وسائل الإعلام الإسرائيلية بالمعجزة. وفي تل أبيب أصيب رجل في 30 بجروح طفيفة من شظايا زجاج، كما لحقت أضرار في مبنى في تل أبيب جراء سقوط ذخائر عنقودية، لكن دون وقوع إصابات بشرية لأن الهجوم وقع خارج ساعات العمل. وبينما كانت فرق الإنقاذ تحفر في أنقاض حيفا، كان الجيش الإسرائيلي يرد على جبهة مختلفة تماما. وزير الدفاع الإسرائيلي إسرائيل كاتس أكد اغتيال اللواء مجيد خادمي رئيس جهاز استخبارات الحرس الثوري الإيراني في غارة استهدفته فجر اليوم في طهران. وفقا لبيان الحرس الثوري، فإن اللواء مجيد عمل لما يقارب 5 عقود في المنظومة الأمنية الإيرانية، وكان يعد من أكثر الشخصيات تأثيرا في جهاز الاستخبارات. ولم يتوقف الأمر عند خادمي، فقد أعلن نتنياهو أيضا اغتيال يزدان مير المعروف باسمه الحركي سردار باقري، الذي كان يقود الوحدة 840 السرية في فيلق القدس، المسؤولة وفقا لإسرائيل عن تخطيط عمليات ضد أهداف إسرائيلية ويهودية حول العالم. نتنياهو قال في بيانه: من يعمل على قتل مواطنينا ومن يوجه الإرهاب ضد إسرائيل دمه في رقبته.
لكن في المشهد الداخلي الإسرائيلي لا يبدو أن الجبهة الداخلية متماسكة كما تريد الحكومة أن تظهر. في تل أبيب نظمت حركة واقفون معا اليهودية العربية مظاهرة ضد ما وصفوها بحرب نتنياهو الأبدية. المدير المشارك للحركة ألون لي جرين وناشط آخر يدعى نداف أورن اعتقل بعنف من قبل الشرطة خلال البث المباشر. الحركة قالت إن الاعتقالات لن ترهبها، وفي تطور إنساني لافت يكشف جانبا آخر من كلفة هذه الحرب. أعلنت عائلة الرائد أسف داغان أن وزارة الدفاع الإسرائيلية وافقت أخيرا على الاعتراف به كشهيد عسكري. داغان كان طيار في سلاح الجو، خدم 20 عاما، وشارك في حرب لبنان الثانية، وخدم في الوحدة 8200، لكنه عانى من اضطراب ما بعد الصدمة نتيجة خدمته القتالية المكثفة، وأنهى حياته في أكتوبر 2024 أثناء توجهه لأداء خدمة احتياطية. عائلته خاضت معركة قانونية استمرت أكثر من عام ونصف، حتى اعترفت الدولة بأن إصابته النفسية هي إصابة نتيجة عمله كطيار مقاتل. المشهد الأوسع يكشف أن اليوم من هذه الحرب لا يحمل أي مؤشرات على تهدئة. إسرائيل تواصل سياسة الاغتيالات المستهدفة للقيادات الإيرانية العليا، وإيران تواصل إطلاق صواريخها الباليستية وذخائرها العنقودية على المدن الإسرائيلية. مفاوضات وقف إطلاق النار تجري عبر وسطاء، وتقارير تتحدث عن مقترح لهدنة مدتها 45 يوماً. لكن مصادر سياسية إسرائيلية أبلغت هآرتس أن إسرائيل تعتقد أن المحادثات على الأرجح ستفشل. ترامب مدد مهلته الأخيرة لإيران لإعادة فتح مضيق هرمز حتى مساء الثلاثاء، محذراً بأنها إن لم تمتثل ستفقد كل محطات الطاقة وكل منشأة تملكها في البلاد بأكملها. 4 أشخاص تحت الأنقاض في حيفا. ملاح إسرائيلي دفع حياته ثمناً لحروب لم يختر أن يحملها وحده، ومتظاهرون يعتقلون لأنهم طالبوا بوقف القتال. في يوم واحد تتكثف كل تناقضات هذه الحرب، والسطر الأخير الذي يبقى معلقاً حين يصبح الدفاع عن الوطن والدفاع عن الإنسان على طرفي نقيض، فمن يقرر أيهما يأتي أولاً؟